انا حامضه حامله، راجلي تقطع قدامي فوق هاد الطابله. ودابا جا دوري. انا والدي اللي مازال في كرشي. انا السكينة كنقطع الحامض بلا رحمه، واليوم غنعصر هاد العائلة كاملة قدام عينيكم. انا راجلها خدو حياتي كاملة، غير خليو مراتي وليدي يعيشوا بعيد على هاد الوحش. انا العصاره كنشرب عصيرهم قطرة قطرة حتى كيبقاو غير قشور مرمية في المطبخ. انا وليدها مازال صغير فكرشه، واش حتى انا غنتعصر قبل ما نشوف هاد الدنيا؟ انا اخر حامضه بقات حيه، واللي قتل عائلتي كاملة غادي يخلص الثمن ديال هاد المجزرة.